السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشوفو واحد الطريقة في عملية الطرح اللي غادي نستغناو فيها على استلاف اللي كنرجعو لتحت، اللي أغلبية التلاميذ كيغلطو فيه وكينساوه. مثلا ناخدو الطريقة الاعتيادية اللي كنعرفو حنايا، ناخدو شي عدد مثلا 5000، 5348 ناقص 2769. 8 ناقص 6 لا يمكن استحليف ورد السلف، تصبح عندنا 18 ناقص 9 كم تساوي؟ كنبداو دائما من هنا صعودا إلى الأعلى، كنكملو باش كنعرفو شحال تاع الفرق ما بين 9 و 18. كناخدو 9 كنكملو الأصابع ديالنا 10، 11، 12، 13 وهكذا حتى كنوصلو ل18. إذا الفرق اللي كاين ما بين 9 و 18 هو 9. ندوزو للعدد الآخر، العشرات. 4 ناقص، هنا كيغلطو التلاميذ كيديرو 6، هي ليست 6 هي 7، لأن هاد السلف كينساو هنايا. 4 ناقص 7 لا يمكن التحليف عاوتاني ورد السلف، تصبح 14 ناقص 7. نفس الطريقة عاوتاني نطلع من 7 حتى 14 باش كنشوف شحال تاع الفرق. إذا 14 ناقص 7 تساوي 7. 3 ناقص 8 لا يمكن التحليف ورد السلف، 13 ناقص 8. نفس الطريقة نطلع من 7 حتى 13 غيلقاو أن 5 الفرق، 5 ناقص 3 تساوي 2، خارج هو 2579، الخارج هو 2579. ناخذ الطريقة اللي غادي نوريكم دابا إن شاء الله، وهي طريقة أفضل اللي تعلمتو ليها، هي ما تبقاوش تنساو هاد السلف، ما نحتاجوش نديرو السلف هنا. عندنا قلنا 5348 ناقص 2769. 8 ناقص 9 لا يمكن السالف، ولكن ملي غنستلف ماشي السالف ورد السالف، لا غنستلف من عند العشرات اللي حدايا. ملي غنستلف عند واحد شحال تبقى عنده؟ تبقى عنده 3. إذا أصبحت 18 ناقص 9 تساوي 9. هنا 3 ناقص 6 لا يمكن السالف، كنعاود نستلف من عند اللي حدايا، عطاني 1 شحال بقات عنده؟ عنده 2، صبح عندي 13 ناقص 6 كم تساوي؟ تساوي 7. ندوز للرقم الثاني، المئات. 2 ناقص 7 لا يمكن السالف من عند اللي حدايا، 12 هنا تبقى 4، 12 ناقص 7 كم تساوي؟ تساوي 5. 4 ناقص 2 تساوي 2. إذا حصلنا على نفس الخارج اللي لقيناه قبيله اللي هو 2579. ناخذ مثال آخر وعملية أخرى. 352 ناقص 187. 2 ناقص 7 لا يمكن السالف، عندنا السالف عند 5، يعني شوية عندي هنا 12 هنايا تبقى 4. 12 ناقص 7 كم تساوي؟ تساوي 5. 4 ناقص 8 لا يمكن السالف، 14 هنا تبقى 2، 14 ناقص 8 تساوي 6، 2 ناقص 1 تساوي 1. فهم دابا؟ طريقة سهلة. أحسن الإشكالية الوحيدة اللي كاينة هنايا في هاد الطريقة هي ملي كيتواجد عندي الصفر، ملي كيتواجد عندي الصفر في العدد. مثلا عندي 405 ناقص 287. 35. 5 ناقص 7 لا يمكن. السالف هنا 0 ما عندو والو، إذا ميمكنش نستلف منه. شنو خصني ندير؟ خصني نستلف من عند المئات، من عند الطرف الآخر. يعني دائما هاد 0 إلى استلفت من عند الآخر تولي 3، هذا يولي 10. هنا ممكن نستلف عنده، ناخذ من عند 10، شحال تبقى عنده؟ تبقى عنده 9. تولي عندي 15 ناقص 7 تساوي 8، 9 ناقص 3 تساوي 6، 3 ناقص 2 تساوي 1. يعني دائما فيما نشوف 0 كيرجع 9، دائما فيما نشوف 0 كيرجع 9، بشرط أني نستلف من عند المئات أو الآلاف أو رقم اللي موراه. شوفوا عملية أخرى، مثلا 200 أو 2002 ناقص 1999. 2 ناقص 9 لا يمكن. السالف هنا 0 وهنا 0. شنو خصني ندير؟ خصني نستلف في كاين الأرقام. إذا نستلف من عند هذا تبقى عنده 1، هنا كنا في عنده 10 كناخد من عنده تبقى عنده 9، هنا كيولي 10 كناخد من عنده تبقى عنده 9، هنا كندير 1. إذا أصبحت عندي 12 ناقص 9 تساوي 3، 9 ناقص 9 تساوي 0، 9 ناقص 9 تساوي 0، 1 ناقص 1 تساوي 0. الجواب هو 3. مفهوم الطريقة؟ يعني هنا فيك الإشكالية هي في 0. ملي يكون عندي 0 كنستلف من عند الرقم اللي يليه، الرقم اللي تابعو كنستلف من عندو، كترجع عندي 10، عاد من بعد كنضرب هاديك 10 تولي 9، أولا كندير مباشرة كندير 9 مباشرة، كندير 0 كنضرب عليه كيولي 9. نتمنى الطريقة تكون عجباتكم. نوريكم واحد الطريقة أخرى. هذا كيتسمى رياضيات الفيدا، رياضيات الفيدا، vedic math، vedic math. بالنسبة كاين واحد في عملية الجمع كاين واحد الطريقة اللي هي طريقة زوينة اللي بغيت تعلموها لوليداتكم أنهم يتمتعوا بها في الحساب، يعني حتى هي بدون سلف، بدون احتفاظ. مثلا 5 4 8 زائد 6 4. هنا الجمع كنعرفو أن 8 زائد 4 تساوي 12، أضع 2 وأحتفظ ب1، ونضرب الطريقة الاعتيادية اللي كنعرفو حنايا. ولكن هنا بطريقة vedic math أنك تمتع شوية وكتبدا كتنوع عليه شوية باش التلميذ أو الطفل يفرح بهاد العمليات اللي نوجدها. كنديرو كنحطو الحساب كما هو وكنبداو من اليسار باش كتجي شوية المتعة. نقدر نبدا من اليمين، نقدر نبدا من اليسار، غير نفضلو أن نبداو من اليسار باش كتجي واحد شوية المتعة. 5 زائد 7 كم تساوي؟ 12. كنديرو رقم كبير في راسنا وكنكملو 7 زائد 8، 9، 10، 11، 12. إذا 12 كنوضعوها كاملة، كنوضعو 12 كاملة. كنجيو للرقم اللي حداها، 9 زائد 4 كم تساوي؟ 13. ما نحطش 13 كامل هنا، لا، كنهبط واحد شوية، كنحط 3 هنا، 1، بحال شكل ديال عملية الضرب. كنهبط ملي كنمشي للرقم الثاني، كنهبط بالخانة. 3 زائد 6 تساوي 9، نحطها هنا. 8 زائد 4 12. من بعد كندير عملية الجمع ديالي، 2، 9 زائد 1 10. نقدر عاوتاني نحط هنا كاملة وندوز 10، تبقى لي هنا 1. إذا 4 3 1. العملية هي المجموع هو 13402. ناخذ مثال آخر، نبداو من اليمين. 6847 زائد 6756. 7 زائد 6 13، نحطوها كاملة هنا بشرط ما نبداش من، ما نكملش هنا، نبداو من تحت. 4 زائد 5 تساوي 9، 8 زائد 7 كم تساوي؟ 15. 6 + 6 تساوي 12. وندير الجمع 3، 10. إلا درت 10 خصني نهبط تحت منها عاوتاني، 10، 0، 1، 1، 6، 3، 1. إذا المجموع هو 13,603. مفهوم؟ نتمنى الطريقة تكون عجباتكم وديروا مع وليداتكم باش هما ينوعوا شوية من العمليات ويفرحوا بها.